العلاقة التونسية القطرية علاقة نتاع مبنى حاشاك، على خاطر مادام فما قطر فما توسيع في الكر، يعني فهمت كيفاش؟ مادام فما توسيع في الكر يعني توسيع الدبور باش نجم المجاهدين يهزوا صرف السلاح معاه. زبي زبي يعني. حبوا على توسيع الكر، انا بقى قطر، يعطيكم عصب. قطر وفت الرئيس قال ما تلموش قطر، يعني خاطر باز موسعين هما في الكر، فهمت كيفاش؟ خاطر فما نظرية جهادية تقول لك لازم توسيع الدبر، فهمت شنو هي؟ يعني مادام هما وسعوا له في الكر يعني الدبر نتاعو وسع ما عادش ينجم، فهمتي، ثلب قطر. زيد قال لك عاونوه بشوية فلوس، يعني فما دعاره فما تمويل، يعني ما نجموش نقولوا حتى شيء. الناس فرحانة لهنا puisque هما فرحانين، نحن بطبيعتنا هما فرحتهم ولا حزنهم ما يخصناش. نجم تسال سي المرزوقي شنو رايه في قطر؟ ولا ايش ما لازموش نذموا قطر خاطر وسعوا لك في الكر مثلا؟ ربي يسهل عليكم برا.